السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأسباب اللي خلات سعد المجرد يختفي وراء الزواج ديالو، لحد القول ديالو انه بغى يعيش حياة طبيعية مع الزوجة ديالو، بغى يولد وليدات، بغى يعيش حياة الأسرية اللي هو كان مفتقدها مدة مع العمل ديالو، بحكم العمل ديالو انه كيسافر بزاف، ولكن غيرجع ان شاء الله الجمهور ديالو والمحبين ديالو بعمل جديد اللي يعجبهم ويكون مفرح. وكما عودنا سعد المجرد ديما اغانيه top top، وكنتمناو ليه العالمية اكثر من هو مغني عالمي. وكانسان بغى يعيش حياة، بغى يدير وليدات، بغى يعيش الحياة الاسرية اللي كيعيشها كاي انسان عادي، وبغى يبعد شوية على الاضواء، هو والزوجة ديالو. نتمناو لهم مسيره موفقة يا ربي، والله يعطيه ما تمنى في حياته.